بسم الله الرحمن الرحيم, salam alaikum. Mes amis, dans cette vidéo, on va expliquer comment utiliser le logiciel EasyLife Flexi, la version 4. كيفاش نخدمو باللوجيسيال EasyLife Flexi la version 4. بالنسبة يعني الجماعة اللي راه عندهم la version 3 ويحب يخدم بلا version 4, il faut خويا انك ديزانستالي la version 3 وتعاود تنستالي la version 4. بالنسبة يعني اذا كنت تمشى عندك لا فيرسيون 3 نورمال سي با لا بين, تقدر تخدم بلا فيرسيون 3 ماشي مشكل. بون فوتو ليطاب تاع الانستالاسيون نديرو نيكست. هنا اورغانيزيشن نديرو نيمبورت كال نو هنايا باغ اكزومبل. بون هنا في سيريال نمبر هنايا نيميرو دو سيري. هنا خويا كيفاش تجيب النيميرو دو سيري؟ نيميرو دو سيري خويا تبعث لنا في لاباج تاعنا تاع الفيسبوك باش نقدرو حنايا نعطوك يعني نيميرو دو سيري باش تقدر تنستالي اللوجيسيال. ou bien يعني une appel par le téléphone. نديرو next, نديرو installer. سي بون انستالر هذا ما نحتاجوش, وهذا هو ليكون تاع اللوجيسيال. بون دوكا نحكو شويه على لي بوين فوار والحوايج اللي تبدلت شويه في اللوجيسيال. اول شيء يعني الانستالر راح يكون فيه كل شيء, ولا طاي تاعو نقصنا في لا طاي, كانت لا طاي تاعو كبيره, كانت 100 جو كروا 160 ميغا, انا نقصنا في لا طاي تاعو, و الانستالاسيون تاعو يعني سامبل. نكزيكوتيو اللوجيسيال. بون لا بروميير فونيتر راح تطلع لنا لا فونيتر تاع يعني جيستيون دوتيليزاتور. حنا دايرين يعني جيستيون دوتيليزاتور. هنا لوثنتيفيكاسيون راح نديرو اديم هنايا ونديرو مود باس. واش معناتها جيستيون دوتيليزاتور؟ جيستيون دوتيليزاتور خويا اذا كنت يعني تخدم مع شحال من واحد في المغازان تاعك وتحب تعرف اشاك بيرسون يعني اشاك يوتيليزاتور واش خدم هذاك لا جورني, تقدر تعرف يعني فاسيلمون. هذه حاجه جديده يعني عادت في اللوجيسيال. بون نروحو لجينيرال ناكتيفيو هنايا نشوفو عندنا لا ريشيرش اوتوماتيك على لي زاباري لي زوبيراتور هنايا كامل. فوالا موبيليست جيزي اوريدو سي بون. هنا يدير ريشيرش رابيد, غنديرو ريشيرش هنايا كيما راكو تشوفو يعني يريشيرشي على لي كوم اوتوماتيكمون. بعد ما يريشيرشي على لي كوم راح يعني نفتحو لا كونيكسيون مع لي 3 زوبيراتور. بالنسبه يعني الجماعه اللي عندهم لاكتيفاسيون تاع جيزي, ملي تبرونشي لابيس تاعك تاع يعني التليفون, عفوا التليفون تاعك مع البيسي, ماذا بيك يعودوا يعني الزوبيراتور الاخرين يعني لي بورطابل الاخرين ماهمش راكبين. تبرونشي تاعك وتسيليكسيوني الكوم, راح يطلع لكم واحد ولا زوج سيتو, تاكتيفي عليه يعني تفتح لا كونيكسيون ومن بعد دير لا ريشيرش تطلع لي كوم الاخرين. هذه بالنسبه للجماعه اللي عندهم لاكتيفاسيون تاع جيزي. بون الجماعه اللي كانت تخدم لا فيرسيون 3 يعني لي كليون تاعنا على بالهم كيفاش يخدموا باللوجيسيال باردون. الجماعه الجدد اللي ما يعرفوش يقدروا يعني يتبعوا معنا لا فيديو هذيا, راح نحكي شويه كيفاش يخدم اللوجيسيال. بون عندنا هنايا تقدر طابي النيميرو تاع اوريدو باغ اكزومبل, او بيان تاع موبيليس, او بيان تاع جيزي باغ اكزومبل. طابي النيميرو ودير لا سوم هنايا باغ اكزومبل 100 دينار, ما يخليكش تزيد باسكو ماشي اللوجيسيال ماشي ماكتيفي. بون نروحو لوبيراتور. هنا واش كاين؟ هذه هي لا فينيتر تاع يعني ترانسفير, نرجعو ليها من بعد. عندنا هنايا تروح دير واحد لا كونفيغوراسيون سامبل اللي هي انك تشونجي لي كود بين. لي كود بين تاعك تاع لي زوبيراتور راح تشونجيهم. هنايا كما راكم تشوفوا هنا ما يعطيكش يعني لا مان باش تقدر تشونجي لي كود بين باسكو اللوجيسيال ني با اكتيفي. نديكونيكتي انا هنايا دير لا ريشيرش نوتر فوا سي بون. نروحو هنايا نشوفو يعني نيميرو دو سيري. بون فوالا هادو هما لي نيميرو دو سيري. بون عندك نيميرو دو سيري تاع موبيليس, نيميرو دو سيري تاع جيزي, نيميرو دو سيري تاع اوريدو. بون لاكتيفاسيون, لا ميثود تاع لاكتيفاسيون تبدلت. قبل كنا نخدمو بلاكتيفاسيون يعني تاع اللوجيسيال
انه ناكتيفي لخويا اللوجيسيال يعني كان يعني اذا ديزانستالا الويندوز و بيان نصرالو ان بون ديفو يعني في السيستم النيميرو دو سيري تاعو يروح له ستادير بدلنا لا ميثود تاع لاكتيفاسيون درناها بالنيميرو دو سيري تاع لي بيس فوالا كما كنت تشوفوا هذوما النيميرو دو سيري تاع لي بيس ستادير خويا تبعث لي النيميرو دو سيري هذوما وانا نبعث لك يعني لا ليسونس تاعك نكتيفي لك على الموبيليس ونكتيفي لك على جيزي ونكتيفي لك على اوريدو داكوغ نروح نكتيفي هنايا ومن بعد نكملو نكتيفيو هنايا تاع الموبيليس نحطو لا ليسونس تاع موبيليس اصيل لا ليسونس تاع جيزي اوريدو سي بون نديرو اوكي سي بون لوجيسيال اي بيان اكتيفي هكا بون هكذا دوكا تقدر تموديفي يعني لي كود بين نتاعك يعطيك لا مان انك تقدر تخدم باللوجيسيال كامل بتو لي فونكسيون لي فيه بون بعد ما تشونجي يعني لي كود بين تاعك تاع لي بيس اذا كنت يعني مبدل لي كود بين لي ميساج هذوما تخليهم كيما راهم متخربش فيهم اذا خربت فيهم راه ما يطلعلكش السولد ما يطلعلكش نديرو انجستري سي بون بارامتر هنايا جينيرال هنا عندنا جينيرال هنايا لي بوطون يعني كي تروح ترانسفير غتسيب لي بوطون هذوما تقدر يعني تبدل المونطون تاعهم منين نبدلو المونطون تاعهم راح تبدلوه من هنايا هنا تشونجي يعني المونطون تاع لي بون هادي سي بون هنا تاع طاريفيكاسيون هنا عندك يعني لي تيتر يعني لي نيميرو تيليفون باغ اكزومبل هنا عندك لي زوطخ انفورماسيون هذوما لي زانفورماسيون كامل راح تيري كي تيري بون باغ اكزومبل ان بون تاع يعني فاتورة تاع موبيليس باغ اكزومبل تحب يعني تمبريميها راح يطلعوا لي زانفورماسيون تاعك في البون نروحوا للهيستوريك هنايا هنا الهيستوريك تاع لي زوبيراسيون هنا يعني تشوف لي زوبيراسيون لي تو لي زوبيراسيون ان توكا بون هنا عندك الطاب تاع لي كليون هنا عندك الطاب تاع لاكتيفاسيون تاع لي بيس هنا ديفير عندك تقدر هنايا تفيدي لا باز دو دوني تاعك وتعاود تكري واحده جديده كري لك واحده جديده ملي تكليكي هنايا يقول لك فو فولي فيدي لا باز دوني اذا حبيت دير وي يعني يس هنايا راح يفيديها وما يبقى لك واحد شيء هنا عندنا جيستيون ديتيليزاتور هنا كيما حكينا عندنا يوتيليزاتور واحد اللي هو ادمن هذايا اديان تقدر تكري ان اوتر يوتيليزاتور باغ اكزومبل نديرو ديمو مود باس ديمو اوتوريزاسيون هنايا سيليكسيوني ادمينستراتور او بيان فوندور نديرو فوندور باغ اكزومبل ندير اوكي سي بون هكذا عندنا دو يوتيليزاتور بون كي تحب تشونجي لوتيليزاتور باغ اكزومبل انا راني قاعد انايا هو يعني لادمينستراتور راني بغيت نفليكسي الغاشي كامل حبيت يعني نشونجي لوتيليزاتور باش يجي الخدام يحكم بلاصتي نروحو لهذه ليكون هنايا تكليك عليها راح تفتح لك واحد كات بوطون هنايا تكليك على هذا البوطون ويطلع لك هنايا لا فيناتر تاع يعني لوطونيفيكاسيون هنايا نديرو واش درنا مود باس ديمو نورمالمون وي نديرو اوكي سي بون هكذا يعني راح دخل يوتيليزاتور ديمو بون يوتيليزاتور ديمو هذايا يعني دروا تاكسي ما يعطيهش انه يكليري لا باز دوني ما يقدرش يدخل هنايا جيستيون ديوتيليزاتور يعني بزاف صوالح ما يعطيهملوش يعني ليميتي هنا لا مارج وشحال يعني داك توتال تاع لي فيرسمون تاعك شحال درت ما يطلعهمش ثاني بزاف صوالح بون انا راح نشونجي باش يعطيني لا مان حتى هنايا في لوبيراتور ما يخليهش يخرب حتى حاجه هنايا يقدر يفليكسي فقط يدير ترانسفير سيتو بون نعاودو نشونجي لوتيليزاتور ندخل هنايا ادمن ادم اوكي سي بون هكذا عطاني لا مان لكل شيء كونيكتيو لي تليفون
نروحو نديرو فيريفيكاسيون سولد تاع موبيليس. سي بون، طلع هنايا سولد جيزي. فوالا تا جيزي. أريد رسائل ريزوليوم شوية سافا با. بون فوالا هاذوما لي سولد تاعنا موبيليس جيزي أريدو. بون نسيو ان ترانسفير باغ اكزومبل، نديرو كاش ما نيميرو تاع واحد. نسيو رفيق 07 57 باغ اكزومبل. نسيو هذا النيميرو، نبعثولو 10000. هنا عندك في الطاب هذيا عندك تحب تبعث فاكتور موبيليس انترناسيونال، فاكتور جيزي، ميلينيوم تاع جيزي، سيرفيس ميلينيوم. هنا الماكسي أريدو. باغ اكزومبل حبيت تبعث هذا يعني ترانسفير سامبل، راح تابوي على ترانسفير. Transfert en cours. Quel est votre choix? هنا لا كونفيرماسيون اوتوماتيك. وي درناش لا كونفيرماسيون اوتوماتيك، نديرو اوكي ونروحو نديرو وي. Opération réussite. سي بون لوبيراسيون هاي وصلت هنايا. بون كيما راكم تشوفوا هنا كي نروحو للهيستوريك خرج لك لوبيراتور هنا ليكون تاعو اللي هو جيزي، وهنا لانسين هذه بلي لوبيراسيون راحت يعني وصلت. نيميرو سولد لونسيان سولد، لا ريبونس، لا دات، لور، لا مارش تاعك يعني لا مارش تاعك شحال عندك معاه يعني بينيفيس. بون نزيدو نسيو باغ اكزومبل سيرفيس مثلا، نزيدو نعاودو ميم نيميرو نسيو سيرفيس ميلينيوم باغ اكزومبل تاع جيزي، نديرو باغ اكزومبل 100 دينار. تروح تابوي على ميلينيوم جيزي. Attention, service Millennium. فوالا Transfert en cours. ديرو ترانسفير. سي بون تطلع لك هنايا هاديا لا فينيتر باغ اكزومبل نديرو تاع 50 دينار. Vous voulez activer l'offre 50 دينار، هذا l'offre تاع 5000. L'offre est en cours de traitement. C'est bon, l'offre en cours de traitement, c'est bon. معناتها وصلني هنايا الاس ام اس. Problème de réseau. هنا بروبليم يعني في لا فيريفيكاسيون تاع جيزي. سي بون اوطلع سولد. بون هنا عندنا الانسيان سولد كيما راكم تشوفوا هنايا الانسيان سولد تاع جيزي. هذا الانسيان سولد تاع جيزي. الانسيان سولد معناتها كان عندنا دراهم 185,100 فراك، بقات بقى 180,000. سي بون هذه بالنسبة يعني للترانسفير. أريدو باغ اكزومبل أريدو لو ميم تاني، نديرو شوا باغ اكزومبل تاع ماكسي. Attention, service Maxi. ما عنديش الكريدي في أريدو معليش. Transfert en cours. كون درنا 3000 ولا 5000. 3000 باغ اكزومبل. نعاودو نفيريفو سولد، نديرو هنا 5000 باغ اكزومبل هكذا، ولا نديرو 3000. نديرو ماكسي. Attention, service Maxi. نديرو سيرفيس ماكسي. نديرو Transfert en cours. صرا لي ان ديفو في لابيس، ان بروبليم دون ما بيس. سي با غاف. أريد لازمتني نغوشارشيها باش نقدر نعاود نبعث بها. هذه بالنسبة يعني لي زوبيراسيون تاع جيزي ميلينيوم وماكسي سيرفيس ماكسي. كي نروحو للهيستوريك هنايا سي بون هناك تشوف يعني هنايا لوبيراسيون هذيا كيما رانا نشوفو بعثنا 10000 يعني ماشي ماكتيفيا، بعثنا 50 دينار هنايا ماكتيفيا يعني ميلينيوم. هنا ميلينيوم. بون
كي نديرو مثلا خرجنا غير الميلينيوم راح يخرج لك سيرفيس ميلينيوم. كي تحب يعني تخرج غير لي زوبيراسيون لي راحو برك نديرو هكا، ندير ميلينيوم هنايا. شوف هنا نديرو غير لي زوبيراسيون لي راحو هكذا، لي زوبيراسيون نديرو اللي فيهم ايغور يطلعو هكا، نديرو اللي فيهم انولي ما كانش اللي فيهم انولي نديرو اول راح يظهرهم لك كامل. صح هنا تقدر ترشيرشي باغ نيميرو دو تيليفون، نقدرو نديرو اون ريشيرش باغ نيميرو دو تيليفون. هنايا نقدرو نفلتريو يعني بار دات، يعني باغ اكزومبل اليوم لو 6 نديرو باغ اكزومبل لو 5 ما خدمناش. فوالا هنا تقدر تفلتري باغ لوتيليزاتور يعني اللي راهم عندك هنا. نزيدو باغ اكزومبل نروحو لكليون، هنا عندنا لا طابل تاع لي كليون. هنا تقدر تاجوتي ان كليون، تكليكي على هذه ليكون هنايا كاين اجوتي ان كليون. باغ اكزومبل نديرو مثلا خالد نيميرو تليفون باغ اكزومبل عنده 3 بيس، باغ اكزومبل عنده 06 66 61 66 66 باغ اكزومبل، عنده جي زي 07 70 ان اكزومبل سيتو. هنا بالنسبة للسولد انيسيال شحال عنده صوارد يعني شحال عنده دراهم، يعني الكريدي تاعو باغ اكزومبل هذايا خالد نسالوه 2 ملاين، راح طابي هنايا 20,000 دينار هكذا ودير اونجستري سي بون، راح يطلع لك لي نيميرو يعني تاع خالد. نزيدو باغ اكزومبل كليون ديرو اونجستري سي بون. تقدر ترشاشي هنايا بار نون باغ اكزومبل خالد سي بون يطلع هنايا. هنا يخرج لك توتال تاع لي كريدي تاع لي كليون كامل شحال عندهم. كي تحب يعني تبعث يعني المنير هذايا تبعث له دراهم، تروح تكليكي هنايا ودير هذه ليكون نيم هذيا تكليكي عليها وتسيليكسيوني باغ اكزومبل راح تبعث له في الجيزي، دير الكوبي. هنا يقول لك كان المونطون تاع دو ترانسفير، هنا شحال حبيت تبعث له باغ اكزومبل راح نبعث له 100 دينار ندير اوكي. هنا غيستا بي، هنا شحال يعني كي يعطيك دراهم ولا ما عطاكش. اذا عطاك دراهم راح تكتب يعني شحال تبقى له، اذا ما عطاكش دراهم راح نديرو هنايا نسالو يعني 100 دينار ندير اوكي. تطلع هنايا ودير ترانسفير سي بون. هذه كيفاش تبعث يعني الكليون صح. بعد ما تبعث الكليون راك تروح يعني للطابل تاع الكليون. انا راني انوليت هنايا في منير راح تسيب الكريونس هنايا تاعو كانت 1,500,000 اي ولات 1,510,000. هنا توتال ديفيرس توتال تاع ترانسفير تاعو 100 دينار. هذه بالنسبة يعني على طابل تاع الكليون. كي تحب دير انفيرسمون تاع الكليون، كي يجيك الكليون هذا حب يسلكك في الدين سمحوا لي يعني شوية مريض. كي يجي الكليون هذا منير يحب يسلكك في الدين تاعو، تروح للفيرسمون هنايا تكليكي على هذه، راني نبين لكم هنا هذه لا فلاش، كليك على فلاش هذه تخرج لك واحد النوفو طابع اخرى كاينه ليست وكاينه اجوتي. نديرو اجوتي تسيليكسيوني الكليون اللي حبيت دير له الفيرسمون. باغ اكزومبل منير سالوه 1,510,000 راح يدير لنا فيرسمون باغ اكزومبل 510,000 ستادير لو غاست هو مليون. ندير اونجستري. اذا حبيت تمبريمي لو ان مون تكليكي هنايا باش يطلع يعني البون تاعو، هنا تعطي له تيكات تاعو هذه ريسي دو فيرسمون. كي تروح هنايا سي بون منير بقات له يعني مليون. كي تحب تشوف يعني لا ليست تاع لي فيرسمون تاعك تروح ليست راح يطلع لك منير لا دات منير وقتاش يعني دار الفيرسمون لوغ كريونس شحال كان عنده الكريدي، كانت عنده 1,510,000 عطانا 510,000 اي بيان غاست مليون صح. لا تقدر ترشيرشي يعني باغ كليون يعني شوف لي كليون اللي راهم داروا لك لي فيرسمون. تقدر ترشيرشي تفلتري باغ دات يعني او دي بي او هنا بليتيليزاتور اللي دار له الفيرسمون باغ اكزومبل
ليوتيليزاتور ديمو، تشوف شحال واش دار فيرسمون، واش خدم لي فيرسمون، تحب ADM تشوف واش خدم لي فيرسمون ودير لا ريشيرش هنايا. سي بون، هذه بالنسبة يعني تاع لا ليست تاع لي فيرسمون. هنا في الهيستوريك، هيستوريك راح يطلع لك هنايا يعني شيفر دافير تاعك، هنا شحال فليكسينا موبيليز، هنا شحال فليكسينا جيزي، هنا شحال فليكسينا اوريدو. بون كي تفلتري لو بار دات يعني ستادير تحب تعرف البارح واش خدمت، دير لو 5 2 باغ اكزومبل 2018 يطلع لك هنا زيرو، هنا زيرو، هنا زيرو. كي تنحي كل شيء هنا راح يطلع لك توتال، يعني من لا دات اللي بديت تخدم بها في اللوجيسيال حتى اللحظه يعني اللي تعود حبيت تكونسلتي فيها. بون بالنسبه يعني لا مارش، يعني كي تحب تعرف لا مارش تاعك واش خدمت في الاوريدو ولا في الموبيليز باغ اكزومبل، غدير مارش اوريدو هنايا، تكليكي غير على ليكون هنايا راح تطلع لك لا مارش تاعك شحال عندك. سي بون، هذه بالنسبه يعني هذه هنايا لا دات كيما قلت لكم، هنايا هذه هي لا دات. كاين جماعه اللي ما يعرفوش وراي لا دات، هذه هي لا دات هنايا. وهنايا لي زوبيراسيون اللي تروح يعني اللي ما تروحش، هذه اللي فيها بروبليم. تخدموا بلي زيكون هذوما، بلي زيماج افضل لكم يعني باش تعود ساعات يعني الميساج ما يطلعش هنايا، وهنا انت تقدر تعرف اسكو لوبيراسيون راحت ولا ما راحتش. سي بون، هنايا نورمالمون نروحو هنا لاكتيفاسيون تاع لي بيس. لاكتيفاسيون تاع لي بيس صرا لكم مشكل قبل في لاكتيفاسيون تاع يعني الموبيليس. بون كي نديرو هنايا اس ام اس باش تحب تاكتيفي يعني لا بيس تاع موبيليس بالنوفال ميثود، راح دير هنا اس ام اس 444 ودير اكتيفي، راح تطلع لك لا فيناتير هذيا اوبليجي عليك لازم تكون كونيكتي مع موبيليس، تادير لا بيس تاعنا هنايا لازمك تعود كونيكتي هكذا، موبيليس تعود بيان كونيكتي. تروح لاكتيفاسيون تاع لي بيس ودير اكتيفي، دخل النيميرو ويعني نو برينون لادريس، لا دات دو نيسونس، لا دات دو نيسونس راح تدخلها هكذا يعني باغ اكزومبل هكذا اوتوماتيكمون هنايا نورمالمون تجي مقلوبه، بصح انا درتها لكم هكذا وانا نقلبها يعني في ترانسفير تتقلب. سي بون، هي نورمالمون تجي باغ اكزومبل 1990 12 12، انا درتها العكس هكذا ومن بعد تتقلب، كي تجي راح تبعثها تتقلب. هنا عندك لا كارت ناسيونال او بيان بيرمي دو كوندوير، هنا النيميرو تاع ليدونتيتي تاعك، وهنايا يعني لا ولايه لا راك يعني راح تكتيفي له عليه هذا السيد هذايا. هنا نورمالمون باش تاكتيفي لك لابيس ما ديرش 09 باغ اكزومبل البليده هنايا نورمالمون ما ديرش 09، لازمك دير 9. كي دير 9 تاكتيفا لا تابوي على البوطون تاع اكتيفي. في لا ميثود تاع 444 كاين بعض لي بورطابل يعني اللي عاود يرجع لك الميساج، وكاين لي تليفون بعض لي تليفون ما يرجعلكش الميساج ما يرجعش، مي لا بيس اي تعود بيان اكتيفي، لا بيس تاكتيفا يعني الميساج يجيك في التليفون، تقدر تشوف التليفون تطلع يعني على لاكتيفاسيون تاعك. بون بالنسبه لجيزي، لاكتيفاسيون تاع جيزي راح تكون كيما هكذا، يعني دخل النيميرو سيري هنايا، نون برينون، لا دات دو نيسونس، لا دات دو نيسونس راح تكتبها هكذا كيما راني ندير لكم هنايا، كيما هكذا باغ اكزومبل 1990 désolé 1990 12 12 باغ اكزومبل هكذا. هنا تخير سواء لا كارت دونديتي هي لي بيرمي ولا يعني بيرمي دو كونتوير ولا لا كارت دونديتي، هنا لادغيس، هنا لا ولايه ودير اكتيفي. هذه تاع الاوريدو. هنا الاوريدو كذلك، هنا ندير هنايا الديستيناتور تاعك هنايا وين راح تروح لي باغ اكزومبل 111 ودير هنا لا كود تاعك ودير اكتيفي. هذه بالنسبه تاع لا ميثود تاع اوريدو تاع لاكتيفاسيون تاع الاوريدو. هنا اذا درت كوموند هنا كوموند سامبل، هنا تقدر تبعث يعني ان ميساج، تبعث ان ميساج داكوغ باغ اكزومبل 05 49 49 71 95 دير باغ اكزومبل تيست فيريفي
كتشوفوا سي بون سي بون اس ام اس اوصل كما كتشوفوا اس ام اس سي بون ريوسي. هذا يعني غير باش نسيي لكم باش تعودوا ما تعيطوليش من بعد تقولوا لي لاكتيفاسيون ماهيش توصل. هاو الاس ام اس يروح نورمال، هنا ثاني الاس ام اس يروح نورمال. كاين اللي عودوا مبلوكين له يعني لوبسيون تاع 444 هذيا ما يقدرش ياكتيفي بها، ولا يكون كاين بروبليم دو ريزو باسكو فيهم بعض المشاكل. موبيليز عندها واحد لي بروبليم ان توكا لي زوبيراتور كاع عندهم لي بروبليم. نزيد واش حكينا هنا قلنا يعني طافيشي كلشي. هنا عندك الفليكسي جيزي وحدو، هنا الفاكتور، هنا ميلينيوم، هنا ستورم، هنا ماكسي، هنا تو. واش مازالنا نحكيو؟ بون سي بون جو كرو سي بون. عندنا واحد البوطون هنايا خرجت لكم واحد الاوبسيون. كاين اللي ما يساعدوش لافيشاج هذا باغ اكزومبل هنايا كي طابي هذا النيميرو ما يساعدوش لافيشاج هكذا، يقدر يموديفي من هنايا. خير الخط اللي يساعدو باغ اكزومبل اي خط يعني يعجبك. انا مثلا باغ اكزومبل هذا خط، تخير الطاي تاعك باغ اكزومبل نديرو هنا هكا، نديرو 48، ندير اوكي، او بيان تسيليكسيوني باغ اكزومبل هذا مثلا نديرو هكا. شونجي الخط على روحك يعني، شونجي يعني هنا في الشون تاع يعني نيميرو. نزيدو واش كاين هنايا؟ كاينه هذه يعني ليكون هنايا يعني ساعات كي يجيك كليون يعود سولد ما عندكش، كي تكليكي هنايا تفتح لك واحد لا فونيتر. هنا ساعات يعود عندك يعني بروبليم تاع لابيس تاعك، يعني ما عندكش فيه الكريدي او بيان الريزو ما كانش، ولا سي با اي بروبليم صاير لك. من داك يخلي لك واحد يقول لك خلي لي يعني نعطيك نيميرو تليفون كي يجي الريزو بعث لي. هنا يعني باش ما تنساش تروح طابي النون تاعو النيميرو تاعو. يعني هنا باغ اكزومبل دير باغ اكزومبل يوسف numéro par exemple 49 49 71 95 par exemple. هنا ندير المونطون سولد باغ اكزومبل 100 دينار. هنا لوبيراتور تخير شمن اوبيراتور راح تبعث له به باغ اكزومبل يقول لك جيزي سيليكسيوني جيزي. هنا واش راح تخير له باغ اكزومبل فليكسي نورمال فاكتور ليبرتي 50 ليبرتي 100 ميلينيوم 400 اي عفسه يعني. هنا تخيرها باغ اكزومبل فليكسي نورمال كاش اوبسرفاسيون هنا يديرها. هنا بالنسبة يعني بي ولا كريونس يعني إذا كان خالص ولا مش خالص يعني دير هنايا ودير اونجستري سي بون. دخل هنايا كي تحب من بعد ترجع ليه يعني تحب تشوف هنايا واش كاين في لا ليست تاع لاطونت هذوما تاعك، تروح هنايا دير كليك ادروات هنا تكليكي على انفو هذيا. إذا كان بعثت له يعني درت له ترانسفير راح دير له تيرميني. إذا ما درتش ترانسفير يعني دير له نون تيرميني. تحب تسيبريميه كاع تقدر تسيبريميه كاع سي بون. سيو باغ اكزومبل باش تبالكم خير سيو هكذا باغ اكزومبل جيزي فاكتور نونجستري هذا وندير باغ اكزومبل هكذا يوسف. راكو تشوفوا يعني هنا يطلعوا لكم بالاورانج، يعني لي كولون هذوما يطلعوا لكم بالاورانج. اورانج معناتها راهم اون اتونت مازال ما بعثلهمش. باغ اكزومبل يوسف هذا حبيت تبعث له تروح دير عليه هنايا دير عليه دوبل كليك يطلع النيميرو هنايا ويطلع المونطون دير له ترانسفير. بعد ما دير له ترانسفير وتروح لوبيراسيون تروح هنا ترجع ليه تكليك عليه ودير له تيرميني سي بون يولي بالبار. هذا يبقى يعني اون اتونت راح يولي بالاورانج. تحب تسيبريميه باغ اكزومبل خلاص سي بون هذا متسحقوش سيبريميه كليك ادروات سيبريمي نورمال. هذه بالنسبه يعني تاع لا ليست طالونت يعني بالك تحتاجوها. عندنا هنايا افيشاج واحد اخر دومونديه مني واحد الكليون انه يحتاج واحد لافيشاج باغ اكزومبل
افيشاج نوار، يعني قال لي انا كي نعود في الليل ما نشوفش مليح، ماذا بيا يعود كلشي نوار في نوار. داكور، قلنا له فوالا الافيشاج كلشي نوار، يتغير يعني التام تاعو يولي كلشي اون نوار. ليسونسيال خاوتي هذه هي لا فيرسيون 4. حبيت برك يعني نوه على واحد الحاجه، اذا لقيتو يعني اي ديفو يعني في اللوجيسيال، هذه لا فيرسيون 4 طرحناها يعني جديده، ماذا بكم تسيليونيونا يعني في لاباج تاعنا، نديرو لي سينيال يعني تبعت لي ان ميساج، تبعت لي الديفو هذا ولا البروبليم اللي راه صاير في اللوجيسيال، وان شاء الله يعني نريغليو يعني البروبليم. ان شاء الله نكون مطولتش عليكم. والسلام عليكم خوتي.